في الباب. بارطاج خويا بلال ربي يحفظك. السلام عليكم خاوتي في تيك توك في كلابر، اهلا بكم جميعا. ان شاء الله تكونوا بخير. تحياتي خويا رضا. خاوتي درت live في تيك توك وفي كلابر في زوز باش الناس خاوتنا يابونيو حتى في كلابر هذا. بارطاجوا لنا ال live ربي يحفظكم. partage خاوتي، ال partage ال partage ال partage. تحياتي لكم جميعا أينما كنتم وحيثما وجدتم. شنقريحة شنقريحة اليوم وراح القسنطينة، شنقريحة الزامل. تحياتي خويا العزيز خويا طارق. بارطاجوا لنا ال live ربي يحفظكم باش الناس تابوني حتى في كلابر. شاوي 05 تحياتي الناس الشاوية. الشاوية ربي يحفظكم. ال partage ال partage partage ال partage ال partage ال partage. شنقريحة الزامل راه في قسنطينة. شنقريحة راه اليوم راح لقسنطينة. شنقريحة البوال. قسنطينة يا بوي. شنقريحة راه في قسنطينة. خاوتنا في كلابر بارطاجيو ال live ربي يحفظكم. خلي نقصروا شوية. هاوليكم شنقريحة. شتو شنقريحة وينو؟ هاوليك شنقريحة. شنقريحة البوال في عمره 80 سنة. l'Algérie الجزائر أقوى دولة في المنطقة. شنقريحة البوالة في قسنطينة. صلاة الاستسقاء تاع الحمرة في الصحراء يصليوا في الاستسقاء من أجل الأمطار. هم يحوسوا على المطر. الحمرة في تمراس راهم يحوسوا على المطر. راهم يصليوا في صلاة الاستسقاء. كلك ما حبش تصب. عندنا المطر في الجزائر ما حبش تصب. ما على بالهمش باللي في السعودية ما يصليوش صلاة الاستسقاء. هذا الخبر الثاني. والخبر الأول والرئيسي تاعي هو اليوم هو هذا. راكم تشوفوا فيه خاوتي. هذا هو الخبر الرئيسي. هاوليك الشرطة الجزائرية مديرية العامة للأمن الوطني. تعلم المديرية العامة للأمن الوطني أن التحقيق الابتدائي الذي باشرته مصالح المتخصصة اليوم الأحد، اليوم الأحد 30 أبريل 2023 بقيادة المفتش العام للمصلحة والمدير الشرطة القضائية تحت إشراف السلطات القضائية المحلية في حادث قتل 4 موظفيها صبيحة اليوم الحد اليوم بدائرة أم العظائم. ام العظائم، ماشي واحدة عظيمه، هذه ام العظائم في ام العظائم بولاية سوق اهراس، شرق الجزائر. هذه ولاية من ولايات الجزائر، ولاية البعره والحمره، حاشا الاحرار. افضت الى وجود مؤشرات مادة بان امر يتعلق بالقتل العمدي. يعني كاين شرطي كره حياته من الظلم، من الحقره، من الميزيريه، من الاستقصاء، معايش كي الكلب، عرف روحه باللي كلب تاع الصح، محقور، مظلوم. واش داروا له؟ حقروه وظلموه، ما لقى حتى حل. واش دار؟ قتل ربعة معاه، ربعة تاع la police، ربعة تاع الشرطة قتلهم معاه. ومن بعد واش دار؟ زاد قتل روحه. عجبتني. انت حبيبي، ادعو الله ان يذهب بك الى الجنة مباشرة. نستعرف بك، والله الا نستعرف بك. عجبتني، درت affaire طقعة. والله يا الشرطي تاع سوق اهراس انت les hommes، والله انت les hommes، مش كيما الجنود هذوك المرخس. الجنود عندنا في الجزائر، عندنا الجنود كي يسبوه ال capitaine ولا الكورونيل ولا يسب له مو، واش يدير؟ والله تقول واش يدير؟ او سبني، او سبني ال capitaine، او سبني. واش راح يدير؟ يروح يقتل روحه، ينتحر، يهز الكلاش يحطها هنا وينتحر. عجبني البوليسي تاع سوق اهراس، les hommes، صار به. حقروه، دا معاه ربعة، ربعة بابا. اللهم تعم الفكرة ان شاء الله يا ربي، تعم الفكرة هذه. والله هي الفكرة هذه عجبتني. الشرطي تايا، ادعو لك الجنة من قلبي، ان شاء الله ربي يديك للجنة direct. نستعرف بك. دا معاه ربعه يا ربك، قتلهم وراه. نحن لا نحرض على القتل، لكن عجبتني انا. انت رايح تنتحر، رايح تنتحر، ادي معاك ربعه كيما دار هذا راجل. وناشد الدرك الوطني ثاني، كي تحب واحد يحب يقتل روحه، يدي معاه ال gendarme، يدي معاه ال capitaine، يدي معاه رئيس الدرك. قتلوا بعضاكم، قتلوا بعضاكم، ديروا حاجة مليحة شويه، ديروا حاجة تنفعكم يا زلمة، ديروا حاجة لعدتوا رجال، لعدتوا رجال. ديروا كيما تاع سوق اهراس، الشرطي تاع سوق اهراس، les hommes، les hommes يا خويا. ها شوفوا كيفاش يعرف لها، حقروه. شكرا خويا العزيز، ربي يحفظكم خاوتي. حقروه، وش دار؟ دا معاه ربعه وراح جابها من ال commissaire وهبط. ايه هلا طاك، نروحوا كاع للجنه. علاش؟ حنا على خاطر حنا اكبر قواوده في الجزائر، نحن من الشرطة اكبر طحانين في l'Algérie. كي نموتوا نموتوا جماعه. نستعرف بيكم هكا، نتوما رجال تاع الصح. هادو هما الشرطة اللي نستعرف بهم، رجال، les hommes. استناو خاوتي. كيفاه يا ربي يا العزيز، كيفاه يا ربي يا العزيز مديلكم حقكم، مجوعينكم، معطشينكم، دايرين فيكم التير، مرخصينكم، مرخصينكم. ارخص جهاز في الجزائر هو جهاز الشرطة. مجوعينكم، يعطيوكم في 200 اورو للشهر، 200 اورو للشهر يا الرب العالي، دايرين فيكم التير. 200 اورو للشهر عاطينكم، وانتم تلحسوا وتقودوا وتزيدوا من الفوق يقول لكم روحوا جيبوا كاشي واحد تحقروه وتطلعوه ال commissariat وتضربوه. تجرأتوا تروحوا تجيبوا حتى علي بالحاج، علي بالحاج دين الرب، علي بالحاج شيخ في عمره 65 سنة، حياته كاملة عقبها معاناة، حياته كاملة عقبها معاناة في الجزائر، السجون، الخلا، العذاب، 12 سنة في السجن، عذبوه، قعدتوه فوق قرعة، سكتوه. والله يا خاوتي علي بالحاج يا الجامع ما يخليوش يروح يصلي، من الدار ما يخرج. على بالك اليوم داو المحكمة تاع بير موندريس هذيك، بير مراد رايس هذيك، داوه للمحكمة وداروا عليه وحكموا عليه باللي ما يديرش حتى تصريحات، تصريحات ما يديرهاش. يعني لو كان يهدر كلمة. في التواصل الاجتماعي، لو كان يدير live كيما راني مداير معاكم انا live، لو كان يدير live واحد يتم سجنه مباشره، يتم سجنه مباشره. علاش؟ وجعهم، على خاطر وجع. شكون يوجع؟ هو الراجل الوحيد، هو علي بالحاج، علي بالحاج، علي بالحاج. على بالكم باللي خاوتي كي هبطوا محمد عبد الله من اسبانيا، نهار هبطوه، والله هو الوحيد اللي هز التصويره تاع محمد عبد الله وراح للسفاره تاع اسبانيا في الجزائر العاصمه، وتم خطفه في الطريق وداوه مسكين وداروا فيه ال tir، شبعوا فيه بزاق وهدوه ورجعوه للدار. علاش؟ على خاطر راجل. رمضان هذا اللي عدى، رمضان اللي عدى هذا، حق ربي، حق ربي كره لهم حياتهم. خرج الزامل تاع شنقريحه قاعد يقول لهم الارهاب مازالت هذيك الاسطوانة تاع الارهاب اللي يستعملوها الانظمة المرخص، الانظمة العربية هذو، مازالت الاسطوانة هذيك دائما تاع الارهاب. خرج علي بالحاج مرمدو، مرمد البواب، مرمدو مرمدو، قال له ما كانش واحد ارهابي وما كانش واحد قتاله وما كانش وحيد مجرمين قدكم انتوما، ما كانش وحيد مجرمين قدكم انتوما. وسبحان رب العالمين بداو يشريوها له، قال لك هذا راه صبح خطر حقيقي على شنقريحه البواب. وها هم راهم داوه اليوم للمحكمة في العاصمه، وتم قضاء على ان لا يصرح بكلمه لا في فيسبوك ولا في، على خاطر مسكين ما عنده والو، عنده قناة في يوتيوب، يخرج يهضر كلمة الحق، ما يخليوه يخرج برا، ما يخليوه يروح المسجد، ما يخليوه حتى دركا تصريح في دارو ما يقدرش يديرو. شكرا خويا طارق، ربي يحفظك، بارك الله فيك. خاوتي ال partage في كلابر هذاك، خليو شوية القناة تطلع باش نعودوا نديروا فيها les lives، على خاطر تيك توك هذا راه في ال risque. باش تعرفوا باللي النظام جبان، النظام الجزائري نظام جبان حقيقي يا خوتي. كيفاش راجل يخرج يقول كلمة الحق؟ قال كلمة الحق، قال باللي الإرهابيين الحقيقيين هو شنقريحة، وصح وصح يا الرب. على بالكم يا خاوتي باللي الجيوش كامل عندها أجهزة ترصد، أجهزة استعلامات لما بيناتهم. تحياتي خويا طارق، ربي يحفظك خويا لوصيف، تحياتي لكم. عندهم يريجيستريو المكالمات ما بين القادة تاع الجيوش في التسعينات، les enregistrements كامل من عند فرنسا. وفرنسا علاه ضاغطة على الكلب تاع شنقريحه؟ علاه كي طلع فرنسا شنقريحه عطاو له الخوذه هذيك تاع الحرس تاع الكلب تاع رئيس الكلاب، عطاو له الخوذه هذيك وسكت، كلمة ما قالهاش. علاش؟ على خاطر حاكمين عليه، حاكمين عليه les preuves باللي يقدروا يدير، فرنسا قادرة تديه الحبس. خاوتي الجزائر لا زالت مستعمرة من طرف فرنسا عن طريق هذا الجنرالات الخونة يا خاوتي. راهم عند فرنسا عندها تسجيلات على شنقريحه باللي كان يقتل في التسعينات، كان بيديه يا خاوتي يقتل في التسعينات، كان بيديه يقتل هو ومجاهد وهو حسين بولحية هذاك النقش هذاك، ومعاهم هذا جبار مهنا. علاش؟ على خاطر عندهم عليهم أدلة. علاه هما حاكمين دوكا الشعب الجزائري بالحديد والنار؟ الراجل اللي يهدر يسجنوه. ها متوصلوا مع علي بالحاج مسكين، قالوا له لو كان تخرج في live تهدر كلمة الحق أقسم لك بآيات الله ستسجن هذه المرة. والله قالوا لك نديوه هدوه حتى يديوه المستشفى المجاني، يديروا له dossier وباللي هو مهبول ويبعثوه ويتهناو منه مسكين. يولي علي بالحاج لا يستطيع أن يقول حتى كلمة الحق. وذاك راجل هذاك سيظل يقول في كلمة الحق حتى يوم يبعثون، حتى تقوم الآخرة، حتى يجي يوم القيامة ما يسكتش. فيقوا يا الشعب الجزائري، يا الدواب، يا الزوايل، فيقوا يا دين الرب، فيقوا فيقوا. هذا النظام راه داير فيكم الرب، ولا يسكت في الناس، ولا شيخ في عمره أكثر من 70 سنة ما عرف على ربو قداه في عمره، علي بالحاج مسكين الله يذكره بالخير، خوفهم بكلمة واحدة وهي كلمة الحق. قالوا له تخرج تهدر، تخرج تهدر بلا ربي الحبس ياكلك، الحبس ياكلك. فيقوا يا زب. فيقوا يا الشعب الراقد، يا الشعب الداب، حاشا الاحرار. راه كامل يتمسخروا بيكم، راه كامل يلعب بيكم. هذا الزوايل تاع الجنرالات يلعبوا بيكم يا دين الرب. الجزائر لا زالت فرنسيه، فيقوا. ويقولوا لكم روحوا صليوا صلاة الاستسقاء. على بالك اليوم في الجزائر نهار كامل واش داروا؟ نهار كامل هما في المساجد قاعدين يصليوا في صلاة الاستسقاء. سلام خويا العزيز، تحياتي لكم جميعا. بارطاجيو لنا في كلابر خاوتي، application جديده، انا حطيت العنوان تاعها حتى في تيك توك. بارطاجيوها لنا خاوتي باش تتمشى شويه، يابونيو الناس. واللي ما عندوش في الجزائر، اللي ما يقدرش يستاليها، يدير VPN تاع امريكان ولا يدير تاع البرازيل. ولا نقول لك واش دير، دير VPN تاع المهم اي دولة اوروبيه، ما المهم هو تسطاليه من بعد هو مليح. والله ما فيه لا signal لا شحال. علاش؟ على خاطر لو كان نوصلوا 3000 abonnés نوثقوها القناة ومسح مات. على الاقل كون يضربوا لنا القناة تاع تيك توك رانا مهنيين، عندنا قناة اللي نتنفسوا فيها، اللي نهضروا فيها كلمة الحق يا دين الرب. لا اله الا الله محمد رسول الله. الشعب الراقد قالوا له روح تصلي الاستسقاء، قالوا له روح تصلي الاستسقاء، المطر ما كانش. ومن الذنوب تاعك ايها الشعب الجزائري وروح تصلي صلاة الاستسقاء، على راه من الذنوب تاعك راهي المطر مش قاعدة تصب. شوفوا كيفاش يحشيو للشعب، شعب داب، شعب بغل، اللي يجي يحشي له، اللي يجي يدز له صباع. شوف باش ينعتوا لكم في السعوديه، انتم الربي في السعودية يصليوا صلاة الاستسقاء؟ والله يا خوتي ما يصليوها. شوفوا واش يديروا في السعوديه، ها دوك تشوفوها بعينيك. يا اخي مشكل. والله من لينار والله ما تيليشارجيتهم. والله يا خاوتي غير في السعودية السحاب يخدموا باباه يحلوه. على بالهم باللي ما كانش حاجة اسمها اللهم واللهم. على بالهم السعودية المرخص ال سعود جابوا تقنيات طيارات يلوحوا يديروا تخصيب الغيوم، اسمها تخصيب الغيوم بالكريستال الملح، تخصيب يخلق لك السحاب بالتكنولوجيا وبالدراهم، يخلق لك السحاب. درك السعودية تعلم جيدا ان مكة المكرمة والمدينة راهم كما نقولوا حنايا راهم غير تاع تجارة باش يدخلوا بهم دراهم تاع الحج وتاع العمرة برك، وبالدراهم هذوك. فوكس هاني عرفت اسمك خويا العزيز، ربي يحفظك. على بالهم درك، على بالهم في السعودية باللي ما كان لا صلاة الاستسقاء لا والو، على بالهم باللي وقت المعجزات انتهى. واش دارت السعودية؟ السعودية درك راهي جابت طائرات تلوح الملح، هذا الملح تخدم به السحاب. ما شفتوش درك ولات تمطر ديما، تمطر، هاي ولات تمطر درك في السعودية. الامطار كاينه في الامطار في السعودية، بصح في الجزائر ما كانش. علاه ما كانش؟ لان اموال الشعب الجزائري تذهب الى فرنسا، لان اموال الشعب الجزائري تذهب الى الامارات، لان اموال الشعب الراقد، اموال البعره والحمره تذهب الى سويسرا. ويقولوا لك العام هذا في الجزائر لا توجد امطار. يا البعره يا الحمرة، انه بسبب ذنوبكم. اذهبوا وقوموا بصلاة الاستسقاء فان الله غاضب عليكم، فعليكم بصلاة الاستسقاء كي تسقط الامطار. الامطار ما تسقطش بالصوار درك، الامطار ولات بالفلوس، ولات بالدراهم. الامطار عندك الدراهم تصب الامطار، ما عندكش الدراهم ما تصبش الامطار. في السعودية وفي الامارات جايبين طيارات دركا، العلم جايبين يديروا تخصيب السحاب هذا بواحد الالات تاع الملح، وتصب المطر وكل شو مريقله، وعندهم المطيشه، عندهم الحشيش ينوض. هاكم شوفوا الامارات ولات خضراء، تصب عندهم المطر. في الكويت واسخن من الجزائر. الجزائر الاموال تاعها يسرقوها ويقولوا لهم يا الحمرة والبعره روحوا تصليوا، روحوا تصليوا ان الله غاضب عليكم، روحوا تصليوا. وهي لا صلاة لا والو، صلاة الاستسقاء لا والو. ما عندكش دركا، ما عندكش المطر، ما تصبش، ما كايناش المطر في بلادك، بدراهمك تصب المطر. تكنولوجيا دركا، تكنولوجيا يا الرب. يا الدواب يا الزوايل. كيما خطره واحد الجزائري يحكي لي، قال لي هما برك، قال لي خليهم هما في اوروبا يخدموا الطيارات ويخدموا، قال لي ولا لكنهم لا يستطيعون ان يصنعوا ذبابه، ان الله يصنع الذباب، وفي اوروبا لا يستطيعون صناعة الذبابة واحده. يقولوا عليه الجزائريين صنعوا الذباب ولا النمي؟ علاه في الجزائر صنعتوا الذباب؟ علاه السعودية صنعت النحله؟ صنعناها احنا؟ ما صنعنا والو يا الرب، ما صنعنا والو. علاه تكذبوا على ارواحكم؟ علاش يقول لك ان الكفار لا يستطيعون صناعة ذبابه؟ يا وعلاه في الجزائر احنا نصنعوا الذباب ولا زبي؟ حاشاكم وحاشا قدوركم. علاه في الجزائر نصنعوا الذباب؟ هل المسلمون يستطيعون صناعة الذباب؟ هل يستطيعون صناعة النحل؟ لا، الجزائر تستطيع صناعة إلا البعرة والحمرة والزوايل والدواب اللي ساكتين على حقهم. هذا ما تستطيع صناعة الجزائر. الجزائر غير البغولة، هذا ما تنتج الجزائر يا إخواني. شفتوا كيفاش يتمسخروا بالناس؟ الجزائر بإمكانها صناعة les hommes. خويا فوكس، ربي يحفظك، بارك الله فيك. الجزائر بإمكانها صناعة، وش هي؟ صناعة الشرطة والدرك عن طريقة شركة أم حسن. أم حسن هذه هي التي تستطيع صناعة الشرطة والدرك. هذه أنا معاك. الجزائر ممكن يقول لك الكفار لا يستطيعون صناعة ذبابة، لا يستطيعون صناعة. اللهم اضرب الظالمين بالظالمين. يا دين الرب، استحمد ربي يا البعرة يا الحمرة، استحمدوا ربي ما ضربش الله سبحانه عز وجل الظالمين بالظالمين. Imaginez ربي سبحانه لو كان يضرب الظالمين بالظالمين وخرجنا منهم سالمين، هذه يكون دين الرب طوموبيل سيارة ما عندكمش، فيه تحط قيعان كم ما عندكمش، طيارة به تمشيو ما عندكم، ليه طيارة مغرف باش تاكل ما عندكش، بسحن ما عندكش، باش تزرع العدس ما عندكش، باش تزرع اللوبيا ما عندكش، ما عندك والو. كون ربي سبحانه يضرب الظالمين بالظالمين، يعني يكون يضرب بالرواسة مع les Européens ويخلط لها جدها والديها ربي سبحانه. انتم يا الدواب يا الجزائريين، واش راح تربحوا نتوما كي ربي يضرب الظالمين بالظالمين؟ هو يدي ربكم الشر ويديكم الشر في الجزائر. هذوك الائمة اقفلوا فامكم، اقفلوا قيعانكم الائمة بالدعاء على الكفار، ما تدعيوش عليهم. لو كان ما الكفار هذو لو كانوا داكم الشر يا مرخف يا مضي طحانين، كون الشر داكم. اقسم بالله العلي العظيم لو كان ربي يظلم الظالمين بالظالمين لو كان في الجزائر تموتوا بالجوع يا دواب يا زوايل. انتم علاش؟ على بالك علاش؟ على خاطر les Européens عندهم العلف وحنايا في الجزائر عندنا الدواب. سمعتوا؟ ربي عطى العلف les Européens والجزائر عطاها الدواب. سما ربي كي يضرب الظالمين بالظالمين عندك الدواب تيجوعوا. تحياتي خويا من ليبيا، تحياتي لخوتنا في ليبيا. حتى قلت لي بقينا نهضروا على العلف حتى وليت تقول ليبيا قلت ليبيا. احشموا احشموا، تكذبوا على الناس بدين الاسلام. السعودية ما بقاوش يصليوا صلاة الاستسقاء، اقسم بالله ما بقاو يصليوها، عادوا يجيبوا طيارات يخدموا السحاب يا رب. وانت في الجزائر روح روح ها الحمر، عندنا البعره في الجزائر في الصحراء، البعره اليوم صليوا صلاة وماشي غير عند الاخرى. شوف كيف مدايرين، شوف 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 اخوتي، بالله عليكم هذو بشر هذو، اش كيف يشوفوا مع الكاميرا؟ jamais شافوا كاميرا. هذه تم الراس في الصحراء. اللهم غيثنا اللهم غيثنا. واش يغيثكم ان شاء الله تصب الخرا. ها يسناو في الامطار هالزوايل هذو. كيفاش يصب عليكم ربي المطر؟ تسناو في ربي سبحانه يصب عليكم المطر وانتم عليه بالحاج قال كلمة الحق، داو حكموا عليه باللي ما يزيدش يهضر وانتم ساكتين. كيفاش ربي يغيث بعره وحمره نتوما ربي يعطيكم سبحان الله. شكرا خويا العزيز. يعطيكم ربي سبحانه الغيث وعندكم الشرطة شو يدير. ضربوني la police ضربوني فمي تبز وركونا. شوفوا. بوليس منين يا بوليس يا الحي. شوفوا خاوتي، عندكم النساء يغتصبوهم، عندكم النساء يضربوهم، عندكم النساء يعريوهم في الكوميساريات، وتقولوا اللهم غثنا، اللهم انها سخانه، اللهم اعطينا المطر، اللهم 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 اللهم. وش من اللهم هذا؟ شوف شوف الناس وش صاري فيها، شوفوا الناس وش صاري فيها. نساوين يا الرب، نساوين يا الرب، مديرين فيهم كثير. ها هي المرأة مسكينة. ها ضربوني la police ضربوني فمي تبز وركونا حطني في الارض. بوليس منين يا بوليس شافني جاي الحراك ضربني. ما نقولكش الاسباب كي قاعد نفيلمي في l'accident زعما هذه سنتي راحت، سنتي راحت. مرأة عزوزة يضربوها، مرأة عزوزة يضربوها، وانتم تستناو ربي يصب عليكم المطر. ما تحشموش يا وجوه الشر، يا مرخص، يا طحانين، يا الشعب المذلول، حاشا الأحرار. ما تحشموش يا الرب العالي. مرأة مسكينة مدايرين فيها ال tir، مدايرين فيها مسكينة tir، عندها عامين في السجن يا ربك. والله يا خاوتي المرأة هذه عندها عامين مسكينة في السجن. ويقول لك احنا يا مسلمين وقدر الله ما شاء فعل. قدر اختك، قدر اختك يا مرخص، لعنة الله عليكم. ها ربي جابها لهم اليوم la police هذو. اليوم بوليسي في سوق هراس، اليوم بوليسي في سوق هراس قتل 4 اصحابه. يستاهلوا، الله لا ينحي على باباكم الكلب، ان شاء الله تخلصوا في بعضك. la police المرخص حقهم، حق مديكم حقكم، مرخصينكم، مجوعينكم وكل كلاب. وباش يتباهاو كيجيبوا لهم شوشع. هذاك شوشع يا خاوتي، شوف نعطيو هذا. كاميرا الشروق نيوز ترافق شوشع الرياضي في مرسيدس، ها. وهو يتجه نحو مقر فرقة البحث والتدخل بأمن ولاية أم البواقي، لأنه كان وما زال معجبا بمهام الشرطة الجزائرية. شوشع يحظى هنا بحفاوة استقبال خاص من طرف عناصر شوشع هذا مهبول مسكين، طفل مهبول. على بالكم وين راح؟ راح لأم البواقي. أم البواقي هذه على بالك وين؟ في شرق البلاد، بعيدة على العاصمة، بعيدة على العاصمة أكثر من 600 كيلو ولا 700 كيلو، بعيدة على العاصمة. راح ليها شوشع، لأن شوشع شجاع على تبون. شوشع استطاع أن يذهب إلى أم البواقي، استطاع أن يذهب إلى قسنطينة، استطاع أن يذهب إلى وهران، إلى الحدود مع المغرب، استطاع أن يذهب إلى جميع علاش؟ على خاطر عنده ال courage خير من تبون. تبون لم يستطع أن يخرج من مقر الرئاسة وهو المرادية. على بالكم باللي تبون مازال ما زارش الجزائر العاصمة، الجزائر العاصمة المرادية والجزائر العاصمة بيناتهم كيلومترات فقط، لم يذهب إلى العاصمة. إذن الرئيس الرسمي والفعلي للجزائر هو شوشع. شوشع يزور ولاية أم البواقي. نعم إنه شوشع. شوشع يا خاوتي ذهب إلى أم البواقي. اسمع اسمع يا خاوتي، راسك يحبس. ها في أم البواقي الرئيس الفعلي للبلاد هو شوشع. كاميرا الشروق نيوز ترافق شوشع الرياضي محبوب الجميع، وهو يتجه نحو مقر فرقة البحث والتدخل بأمن ولاية أم البواقي، لأنه كان وما زال معجبا بمهام الشرطة الجزائرية. شوشع يحظى هنا بحفاوة استقبال خاص من طرف عناصر الفرقة ليتقاسم معهم فرحة التكريم والفوز خلال مشاركته في عديد مباريات كرة القدم. مرحبا بك عندنا. مرحبا بك. فروخه ولاد ام حسن، هذو اللي راكم تشوفوا فيهم هذو هما ولاد ام حسن. وانا نهار طول وانا نتفرج في رمضان وانا نتفرج فيه خلاص. ambiance ربي يبارك، وكي يعود يلعب l'ambiance ربي يبارك. ربي يبارك ربي يبارك. شرفنا ودارنا سيكسي ما شاء الله. دارنا سيكسي ما شاء الله. مع تيك توك نتفرجوا فيه او déplaça ما شاء الله، الوهران تلمسان وراح العنابه خير من تبون. لا ما شاء الله تبسه. انسان محترم sportif joueur يحب البالو. نتمنى. نتمنى له كل التوفيق والخير. رئيس عطاي. انسان فنان محبوب الجماهير. شرطة أم البواقي تحقق رغبة شوشع بالتقاط صور مع عناصرها وارتداء بدلة خاصة بفرقة البحث والتدخل، وهو ما كان يتمناه منذ عدة سنوات، أمنية طالما راودت شوشع إلى أن تحققت ميدانيا. ها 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 ها. اول حاجة نشكر فرقه نبغل. بياري وبياربي والامن الوطني ام البواقي على هذه المبادرة الجميلة. شوش هو ثاني يحب زور عنابه قسنطينه، راح لهذه الام البواقي، ما خلى حتى ولاية، ما خلى حتى ولاية، شوشع ما خلى حتى ولاية. ومع من؟ مع ولاد ام حسن البياري. هذو اللي ما يعرفهمش هما فرقه تاع زعما مكافحة الجريمة، وهما بعد اللي يبيعوا كاشيات، هما يبيعوا كاشيات، عندهم تراميهم بوكل كبار، حاشاكم، تحب في النهار يبيع لك وفي الليل تحب تدي هاك تعرف بلا ما نروحوا بعيد. المهم امهم شكون هذو تاع البياري؟ امهاتهم شكون؟ ام حسن، فهمتوا؟ ام حسن هي من انجبت الشرطة الجزائرية، كم على بالكم بلا ما نبقاو نعاودوا فيها. شوشع استطاع ان يزور ولايات الوطن كاملة، اللي البول هذا تبون الرخيص لم يستطع زيارة ولاية واحدة. نهار راح للسطاد، السطاد تاع جنوب افريقيا هذاك تاع نيلسون مانديلا، نهار راح للسطاد هذاك راح بال coptère، خطوة يروح طوموبيل ما يثيقش، راح بال coptère. شوشع رجلة، شوشع إنسان رجلة، راح في السيارة مرسيدس 700 كيلو يتمشى. وين يروح؟ ربي يحفظك خويا تاكتيك، ربي يحفظك، شكرا. وين راح؟ راح عطاها الشرق البلاد 700 كيلو، وزار ولاد أم حسن هم البطاردية تاع البياري اللي في أم البواقي. نعم، لم يستطع فعلها الرئيس الجزائري اللي زار السطاد تاع جنوب افريقيا اللي يبعد على وين تسكن الزهرة كيلومترات فقط، راح بال coptère يا ربك، بال coptère، بال coptère. فيقوا يا شرطة الرخص، فيقوا من هنا، دواب يتمسخر بيكم، عندكم نظام يلعب بيكم يا دواب. ها ما ماتوا خاوتكم اليوم في سوق هراس، في ام العظام هذه ولا واش سم ربها في صدراتها، ماتوا قداه، ماتوا 5. شرطي خرج قتل 4 من صحابه وزمات هو. انا اشجعه، يعني انايا راني فرحان، فهمت علاش؟ على خاطر ولاد ام حسن يستاهلوا كي يقتلوا بعضهم normal، خاوه يتفاهموا، هذاك مشكل عائلي وانا لا اتدخل فيه لانه مجرد مشكل عائلي. حابين يقتلوا بعضهم خاوه خاوه، مرحبا، نحن نرحب بهذا العمل الارهابي، على خاطر هما ارهاب، نظام ارهابي ومن بكري من التسعينات ويقتل الشعب الجزائري. فنحن نرحب بما حدث اليوم في سوق هراس، نرحب به ونفرح له كثيرا أن الشرطة اليوم واحد راه صفى 4 من صحابه وزاد انتحر. عجبتني أنا كي زاد انتحر هكا، ما لازمش تخلي لي trace، اقتل خاوتك وزيد تروح معاه. نستعرب بيك، انت راجل، انت صح les hommes، انت هاي عجبتني، استعرب بيك. أسأل الله أن يديك للجنة، للجنة direct، للجنة، تعرف الجنة، الجنة الأخرى هذه. علاش؟ على خاطر انت يا ولد ام حسن، واللي قتلتهم هذوك ابناء ام حسن، وشوشع الزار اللي زارهم هذوك ابناء ام حسن. نعم، انها ام حسن. شتو اخاوتي، شتو واش رانا نعانيو في الجزائر؟ نساوين في السجون ويقول لك حنا رجال، نساوين في السجون يقول لك حنا رجال. شفتوا ال signal؟ والله مداير حاله يا خاوتي، والله كو غير صورتها باش نعتها للجماعة خاوتنا هنايا في كلابر، كو غير دورت التليفون قبل ما ندير OK. مدايرين حاله، مدايرين فيهم ال tir. باش يقولوا لهم روحوا تصليوا صلاة الاستسقاء، بعثوهم يصليوا صلاة الاستسقاء وهزوا عليه بالحاج. وين داوه؟ داوه المحكمة تاع العاصمة بيرموندريس هذيك ولا واش اسمها، وحكموا عليه، قالوا له لو كان تزيد تهدر كلمة حق السجن مباشرة، السجن مباشرة. شفتوا؟ وبقى نتوما يا الزوايل اللي البغوله تدعوا في ربي اللهم غثنا نافعا، اللهم غثنا نافعا، اللهم غثنا نافعا. يغيثكم الشر، يغيثكم، خاطر نتوما وجوه الشر، وجوه الزبل، وجوه الخرا. ما كمش الشعب، حاشا الاحرار وحاشا الرجال، ما كمش رجاله. كي نتوما، كي الشرطة، كي الدرك، كي الحكومة هذيك الكلبة الارهابية. والله ما تحشموا. ونهار كامل نتوما تدعيو على الكفار، نهار كامل هما يدعيو على الكفار، اللهم عليك بالكفار واللهم اضرب الظالمين بالظالمين. واش يضرب الظالمين بالظالمين؟ تمسخر بيا انايا. ربي ما يعرفش صلاحو، يكون ماشي ظالمين. لو كان ما كاين طيارات، ما كاين علم، ما كاين والو، كيفاش ربي ماوش لي عقله باش يروح يضرب الظالمين بالظالمين؟ يا ربي يضرب فيكم نتوما الكذابين اللي حاطين رواحكم مسلمين، نتوما اللي حاطين رواحكم مسلمين، نتوما هما اللي ربي راه يضرب فيكم بالفقر، الجوع، السخانه، العراء، الذبان، الزق ماكلكم، ما هي داير فيكم ربي، داير فيكم التير. علاه ربي مهبول يروح يضرب الظالمين بالظالمين؟ ماوش العقل، هو داير فيكم التير. البصله ب 30,000 مداير فيكم التير ربي سبحانه. ربي على بالو واش قاعد يدير. لو كان شاف الشعب الجزائري راجل، لو كان ما يديرلوش كيما هكا. كون ربي يعطيكم المطر، علاه يعطيكم المطر؟ علاه اصلا يعطيكم المطر؟ انتم الجزائريين ربي سبحانه علاه يعطيكم المطر؟ قولوا لي. هاي الماء ما كانش يا زبل، هاي العين ما كانش بكري. كي كانت المطر كاينه، هاي العين ديما ما كانش في الديار. اقسم بالله يا خاوتي غير الماء في الجزائريين ما عندهمش الماء في الديار. على بالك من الماء على قد يجي في الجزائر؟ يجي من 3 تاع الصباح ل 5 تاع الصباح، يعني يجي في الوقت ما كان لا صلاة لا والو، فهمت؟ يعني الناس كل راكده. عندنا حنايا العين السباله كما يقولوا لها التوانسة، السباله تاع العين تجي كي يعود 40 مليون جزائري راكده، هي تجي تصب تحط صبك، غير تسمع بالجزائريين البعره والحمره ناضوا باش يعمروا الماء، ربي سبحانه تتسكر، تتسكر، يقعدوا لا ما لا والو. علاش؟ علاش؟ على خاطر مرخص وطحانين. لو كان جاو رجال الماء ما تحبسش. علاه تحبس العين؟ علاش تحبس العين؟ ما تحبسش الامطار، لن تحبس، لن تتوقف، ما تحبس لا المطر تاع ربي لا العين. اقسم بالله يا خاوتي نشفى بكري.